מוכנים לקרב משיחיה. אמן. הייתי חוב את ישראל, העגלה ושמה קריב יברו אמין. אמן ירחים. الحمد لله اليوم يهود مغاربة جاو الجمع ديالنا في أكادير باش يحتفلوا لعيد العرش. اليوم نهار كبير عند سيدي ربي، إنه الملوك بيد الله، سيدي ربي هو اللي كيعطي الملك. حنا كيهود مغاربة حنا ملي كنتلاقاو مع الملك حنا كنقولوا واحد بحال دابا نقولوا شفنا سيدنا. قبل ما نتكلموا معاه كنهزوا عينينا وكنقولوا يا سيدي ربي كنشكروك اللي شديتي من اللي احترام ديالك وعطيتيه لبنادم. هو سبحان الله العظيم شحال هو كبير في الدنيا، شد من اللي احترام ديالو وعطاه الملك. يقول سيدي ربي اليوم هو اللي عطى الملك جلالة الملك محمد السادس نصره الله وإياده. كيبغي يقول بينا الى سيدي ربي فرحان بهذه الحاجه، حنا كبشر بسم الله نفرحوا ونسعدوا ونشكروا سيدي ربي اللي جاب لنا هذا الملك. هذا الملك هذا اللي سيدي ربي عطانا ملك تكي. كاين ملك اللي هو كيبين راسو، هو دائما تيهضر هنا وكيهضر هنا وكيمشي لهنا وفي الاخر ما كيدير والو. كاين ملك اللي ما كيتكلمش، ولكن الحمد لله بالسكات كيدير كلشي. هو جلاله الملك محمد السادس نصره الله وإياده. هو ملك الراس ديالو محنيه، واخا هو ملك الراس ديالو ديما في الارض، ما كيبين راسو، كيتصور مع اي واحد في العالم كنشوفو التصور ديال جلاله الملك. والحمد لله كنشكر السيد ربي اللي عطانا واحد الملك اللي هو ذكي، واليوم اختاروا. وداكشي باش هذا النهار كبير عند سيدي ربي وعند اليهود كمغربه. الحمد لله كنشوفوا بان اليهود احتفلوا ديما عيد العرش، وخا في 1900 كنعقلوا حنا في 75 78 كنا كنحتفلوا فين زكان. الحمد لله هذا العيد اللي هو عيد مبارك سعيد. داكشي الحمد لله. شنو هي الرساله ديالكم اليوم المناسبه هذه وفي نفس الوقت من بعد الاعتراف ديال اسرائيل في المغربيه الصحراء؟ ايه حنا كنشوفوا كيقولوا العلماء ازيو حخام هرو اي اي تانولات، كنقولوا بان واحد اللي هو عقلي هو واحد اللي كيشوف اش غادي يكون من دابا 100 عام 200 عام. هذاك هو العقلي، ماشي بعد واحد اللي هو عقلي كيشوف غير دابا. كنشوفوا بان جلاله الملك محمد السادس نصره الله وإياده هو طبع مع اسرائيل. والحمد لله اليوم اسرائيل اللي كان تيقول عليها الحسن الثاني رحمه الله لو جيني اسرائيل، كان تيقول لهم انتم جيني اسرائيل، تيقول الناس عظيمين، اسرائيل العظيمه. هذا كان تيقول لهم الحسن الثاني، كيعرف اش يقول. دونك الحمد لله كنشوفوا بان مورا ما طبع مع الحمد لله مع اسرائيل، شاف بعيد بين اسرائيل غيجي واحد اليوم وكتعترف بين الصحراء المغربيه. والحمد لله الصحراء ديالنا شحال هادي من عام، دونك هذا حاجه كبيره الحمد لله ديال الملوك ديالنا اللي كيشوفوا. داكشي باش حنا كمغاربه خصنا دائما نتبعوا ونسدوا عينينا وما نخمموا حتى شي حاجه، واللي قالوا الملوك ديالنا احنا معكم وشعارنا الله الوطن الملك.